تقدم مشيعي أخيه وحمل النعش على كتفه. شارك بصلاة الجنازة، ثم وار بيديه الثرى جثمان من وصفه بعضيده ومعلمه. وبسورة الفاتحة ونظرة وداع تلخص وجع الفقد. أنهى الشيخ محمد بن زايد مراسم تشييع أخيه غير الشقيق رئيس الإمارات الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان الذي رحل عن 73 عاماً. فمحمد بن زايد الذي كان لحد صباح الأمس وليا للعهد بات اليوم رسمياً رجل الإمارات الأول بعد انتخابه بالإجماع من المجلس الأعلى للاتحاد رئيساً لدولة الإمارات العربية المتحدة. ورغم أن الدستور يعطي مجلس الاتحاد مهلة 30 يوماً للاجتماع واختيار الرئيس الجديد يحكم خلالها البلاد نائب رئيس الدولة أي الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم. إلا أن الشيخ محمد بن راشد الذي يجمع أيضا منصبي حاكم دبي ورئيس الوزراء سارع لدعوة مجلس الاتحاد وترأسه بعد يوم فقط من إعلان وفاة الشيخ خليفة، فتداعى حكام الإمارات للحضور، إضافة لمحمد بن زايد حاكم أبو ظبي ومحمد بن راشد حاكم دبي، الشيخ سلطان بن محمد القاسمي حاكم الشارقة، الشيخ حميد بن راشد النعيمي حاكم عجمان، الشيخ حمد بن محمد الشرقي حاكم الفجيرة، الشيخ سعود بن راشد المعلى حاكم أم القيوين، الشيخ سعود بن صقر القاسمي حاكم رأس الخيمة. وخلال دقائق كان الأمر محسوما بالإجماع لصالح محمد بن زايد. فكيف تسير أمور انتقال السلطة في الإمارات؟ ومن هو محمد بن زايد الحاكم الجديد؟ وثيقة زايد. ما زالت وثيقة مؤسس الإمارات الشيخ زايد بن سلطان تؤمن منذ نصف قرن انتقالا سلسا للسلطة ولصلاحيات الرئيس إلى خلفه، إذ ينص دستور البلاد على أنه عند خلو منصب الرئيس تنتقل صلاحيته لنائب رئيس الدولة خلال فترة انتقالية لمدة شهر. إلا أن محمد بن راشد حاكم دبي وهو نائب رئيس الدولة سارع لدعوة مجلس الحكم الأعلى للاجتماع ليؤكد الاتفاق المطلق من قبل حكام الإمارات على محمد بن زايد، حتى أن حاكم دبي غرد على الفور مبايعا محمد بن زايد ويؤكد أنه ظل زايد مؤسس الإمارات. ورغم أن المجلس الأعلى الاتحادي مخير قانونا لانتخاب أي من بين أعضائه رئيسا للاتحاد ونائبا للرئيس لولاية مدتها 5 سنوات، إلا أن العرف في الإمارات درج منذ تأسيس الدولة عام 1972 أن يكون الرؤساء هم حكام إمارة أبو ظبي عاصمة الاتحاد، فيما يكون نواب الرئيس هم حكام إمارة دبي. الرجل القوي. في عام 2004 شهدت الإمارات انتخاب خليفة بن زايد رئيساً ثانياً للدولة عقب وفاة والده المؤسس زايد بن سلطان. وخلال فترة حكمه عرف عن الشيخ خليفة أنه رجل فترة التمكين، حيث استطاع أن يرسخ ويمكن حالة الاتحاد التي أوجدها والده زايد. ورغم أن خليفة بن زايد بقى الرئيس حتى وفاته أواسط مايو 2022، إلا أن الرجل ابتعد وغاب عن واجهة الحكم منذ مطلع عام 2014 عند تعرضه لجلطة دماغية تطلبت إجراء عملية جراحية. ومنذ ذلك الحين ظهر الشيخ خليفة في مناسبات نادرة، وبات الشيخ محمد بن زايد الذي كان حينها ولي عهد أبو ظبي الرجل السياسي الأول في البلاد، حيث واصل قيادة البلاد تحت ظل أخيه طيلة 8 سنوات، لتشهد الإمارات تقدما اقتصاديا هائلا وتحولا من سياسة الاعتماد على النفط إلى تنويع كبير بمصادر الدخل وتعزيز العلاقات التجارية والسياسية في المنطقة، حتى مع دول لا تنظر إليها الإمارات بعين الصديق كإيران وتركيا، في وقت تعيد مراكز بحثية الفضل لمحمد بن زايد في تنامي النفوذ الدبلوماسي للبلاد، مع انخراط أبو ظبي المتزايد في الملفات الإقليمية، بينها التعاطي مع إيران والنزاع في ليبيا وحرب اليمن، إذ يعد صاحب القرار بأول مشاركة عسكرية للإمارات بحملة خارج حدودها مع بدء العملية العسكرية لقوات التحالف العربي
ضد الميليشيات الحوثية باليمن. كما ينظر إلى محمد بن زايد على أنه الرجل القادر على جمع المتناقضات، فرغم مواقف الإمارات الداعمة للقضية الفلسطينية وحل الدولتين وحق الفلسطينيين بتقرير مصيرهم، إلا أن الإمارات اتخذت مؤخرا قرارا غير الكثير من المعادلات والتوازنات بالمنطقة عبر فتح علاقات دبلوماسية مع إسرائيل. كما اتخذت الإمارات خطوة سياسية كبيرة مؤخرا عبر النأي بنفسها عن الموقف الأمريكي من الحرب التي شنتها روسيا على أوكرانيا، حيث لم تنجر الإمارات وراء الطلبات الأمريكية الداعية للاصطفاف وراء أوكرانيا واتخاذ موقف عداء من روسيا، ما كرس النظر إلى محمد بن زايد كرجل الإمارات القوي الذي يقف وراء الصعود الدبلوماسي والاقتصادي لبلاده منذ سنوات وحتى قبل ذلك بكثير. وبحسب مذكرة دبلوماسية أمريكية سربها موقع ويكيليكس وتعود إلى 2009، وصف السفير الأمريكي السابق في الإمارات ريتشارد أولسون الشيخ محمد بأنه الرجل القوي في الإمارات وحاكمها الفذ. دبلوماسيون ومسؤولون آخرون أيضا رأوا فيه بحسب وثائق أخرى بأنه عراب نسج علاقات وطيدة في العواصم الدولية خصوصا الغربية. كما يعتقد على نطاق واسع أن التنسيق والتحالف الكبيرين بين السعودية والإمارات يعود بجزء منه إلى العلاقة الجيدة والصداقة التي تجمع محمد بن زايد مع ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان، حيث استطاعا معا الضغط على قطر ومقاطعتها عندما غردت خارج السرب الخليجي عام 2017 بسبب تحالفها مع إيران ودعم جماعة الإخوان المسلمين. وفي المجالات العلمية باتت الإمارات من أولى الدول العربية التي تصل الفضاء عبر إطلاق مسبار الأمل، مع إطلاق خطة فضائية طموحة تكاد لا تصدق وتتحدث عن استيطان الإماراتيين للمريخ بعد عقود. كما جاهد الشيخ محمد بن زايد خلال السنوات الماضية على تقديم الإمارات بلدا للتسامح بين الأديان المختلفة، تسمح بممارسة الشعائر الدينية لكل الأديان والطوائف والملل المختلفة. وقد كان محمد بن زايد وراء دعوة البابا فرانسيس لزيارة الإمارات، حيث لبى الحبر الأعظم الدعوة في فبراير 2019 لتصبح أول زيارة لبابا إلى شبه الجزيرة العربية. إلا أن هذا التسامح الديني تواكب في سياسات محمد بن زايد مع عدم التهاون إزاء حركات الإسلام السياسي المتشددة والمتطرفة. من هو محمد بن زايد؟ في 11 من مارس عام 1961 ولد محمد بن زايد في أبو ظبي، وهو ثالث أبناء الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان مؤسس الإمارات. أرسله والده إلى مدرسة عسكرية في بريطانيا، وتخرج من كلية ساندهيرست العسكرية الملكية عام 1979، ثم تدرج في مناصب عسكرية في القوات المسلحة الإماراتية، من طيار في القوات الجوية إلى نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة. وخلال مسيرته العسكرية وقف خلف الكثير من القفزات بالجيش الإماراتي، خاصة سلاح الجو، حيث عقد صفقات لاستيراد مقاتلات وأنظمة دفاع جوي جعلت سلاح الجو الإماراتي من بين الأفضل والأقوى في المنطقة. وأصبح وليا للعهد في نوفمبر 2004 بعد وفاة والده الشيخ زايد. ورغم خلفيته العسكرية إلا أنه شغل أيضا مناصب سياسية واقتصادية وتشريعية كبيرة خلال حكم أخيه خليفة. وفي حياته الشخصية يهوى محمد بن زايد كرة القدم، ويترأس ناديا محليا في مدينة العين التي ينحدر منها. ويختار الشيخ محمد عدم الحديث علنا، ويميل إلى عدم الظهور الإعلامي. وهو متزوج من الشيخة سلامة بنت حمدان آل نهيان، ولديه 4 أولاد و5 بنات، ويهتم بالشعر ويحب الصيد. ولما لفظ رئيس الإمارات الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان أنفاسه الأخيرة، قال الشيخ محمد بن زايد آل نهيان إنه فقد عضيده وأخاه ومعلمه، وإن الإمارات فقدت قائد مرحلة التمكين. وأنت برأيك كيف سيكون حكم محمد بن زايد للإمارات، ورجل أي مرحلة سيكون؟